Bonjour, في هذه الفيديو غادي نشوفوا le coût de l'escompte. Ça veut dire l'agio. D'une autre manière, c'est le prix de service rendu. كنا قلنا باللي ملي كنكون واقفه على الفلوس وما عنديش منين نجيبها، بالحق عندي واحد ليفي دو كوميرس، عندي الحق نبيعو لا بنك. بالحق راه ما كتشريش من عندي غراتويتمون، صافي دير راه ما كتعطينيش الفلوس كامل اللي كاينه في ليفي، ضروري كدير بعض الاقتطاعات. هادو هما لي زاجو. كنا ديجا هضرنا على نوع من انواع الاقتطاعات اللي هو ليسكونت اللي حسبنا في الفيديو اللي فاتت. دابا غنهضروا على لي زاجو كاملين اولا على الاقتطاعات كاملين. Bon, l'escompte est une opération de crédit par laquelle la banque transforme une créance matérialisée par un effet de commerce en liquidité au profit de son client avant son échéance et contre remise de l'effet. Le fait أنها تعطيني الفلوس قبل من الوقت ضروري غتدير بعض الاقتطاعات. La banque crédite ainsi le compte de l'entreprise du montant de l'effet escompté diminué des agios. Ça veut dire غادي تشد القيمه اللي كاينه في ليفي، غتحيد منها القيمه اللي كاينه في لي زاجيو، واللي شاط هو اللي غتعطيه ليا. كيفاش كيتحسبوا هاد لي زاجيو؟ L'ajout TTC, ça veut dire l'ajout toute taxe comprise, ça veut dire la somme totale ديال الاقتطاعات اللي غادي دير كيساويو l'escompte زائد les commissions زائد la TVA. l'escompte كيف كنا قلنا هو la valeur اللي كاينه في لي في fois T اللي هو الطو d'escompte fois N ça veut dire la durée من نهار عطيتهم لي في حتى لا دات d'échéance. كلشي مقسوم على 36000. كنقسم على 36000 وما كنقسمش على 100 حيت N est exprimé en jour ماشي بالأعوام. les commissions فيهم جوج الأنواع، des commissions fixes et des commissions variables. كنقولوا لهم commissions variables ou la proportionnelle. Ça veut dire les commissions fixes sont indépendantes de la valeur de l'effet. Ça veut dire quelle que soit la valeur اللي كاينه في l'effet هاد les commissions تيبقاو ثابتين. قلنا 10 دراهم يعني كيف ما كانت القيمه ديال ليفي، تكون 7000 درهم، تكون 10000 درهم، تكون 23000 درهم، هاد لا كوميسيون فيكس كتبقى ثابته. اما لي كوميسيون فاريابل كنقولوا لهم بروبورسيونيل حيت على حساب لا فالور اللي في ليفي. قد ما كانت لا فالور اللي في ليفي كبيره قد ما كانت هاد لا كوميسيون كبيره، غير هو كان لو طو ديال هاد الكوميسيون تيكون ضعيف بارابور لو طو ديسكونت، تيكون ديك 0.4 0.5 0.7%، يعني ما كتكونش لا فالور ديالو كبيره بزاف اولا البورسونتاج ديالو كبير بزاف. بالنسبه للكوميسيون فيكس نقدروا نقولوا هما لي كوميسيون دو سيرفيس. ça veut dire بحال لي كوميسيون دافي. ça veut dire دابا انا ملي كنبيع لي في ديالي لا بنك كنقول لها عافاك ملي توصلي بالفلوس علميني، كتقول لي اوكي جاكسبت مي غناخذ لك واحد الفليسات سميتهم كوميسيون دافي الا بغيتيني نعلمك. كاينه واحد لا كوميسيون اخرى سميتها لا كوميسيون داكسبتاسيون. هذه بحال تما انا عندي لي في ولكن باقي ما توصلتش بالموافقه ديال لا بارتي الاخرى انها قبلات لي في. دون سو كا لا بنك خصها تسنى حتى هي لاكسبتاسيون اي تو. هذه سميتها لا كوميسيون داكسبتاسيون. الا جمعت ليسكونت مع هاد لي كوميسيون كاملين غيعطيني لاجيو اور تاكس. ça veut dire باقي ما حسبتش عليه التيفيا. لا تيفيا هي لاجيو اور تاكس غنضربها ب 10%. علاش 10%؟ حيت في المغرب لو طو ديال تيفيا ديال لي سيرفيس بانكير هما 10%. E هي l'escompte commercial, N هي la durée de l'escompte. Ça veut dire هي la durée من نهار حطيتها لي في حتى لا دات ديشيونس. ça veut dire la date اللي كاينه في لي في. ولكن لا بنك كتزيد واحد الايام سميتهم لي جور دو بنك باش كتغونفلي ليا كوميسيون دون دو وباش تغونفلي ليا l'escompte. V هي la valeur nominale de l'effet. ça veut dire la valeur اللي كاينه في l'effet. T هي لو طو ديسكونت يعني لو طو اللي غنحسب بيه ليسكونت. ندوزو دابا لا فالور نيت. لا فالور نيت هي لا فالور اللي غناخد انا، هي لا فالور effectivement reçue par le vendeur de l'effet. هي لا فالور اللي كاينه في l'effet نحيدو منها لي زاجو toute taxe comprise. دابا لو طو réel d'escompte اولا لو طو
de l'ajout. Ou تنقولوا ليه تاني le taux effectif. C'est le taux unique T qui, appliqué à une valeur nominale pour une certaine durée, donnera un ajout identique à celui résultant de la décomposition de l'ajout. Ça veut dire, il a la valeur ou le taux de l'ajout fois n كلشي مقسوم على 36000 غيعطيني نفس l'ajout TTC إلا طبقت la formule الأولى اللي هي l'escompte plus les commissions plus TVA. Les ajouts TTC qui servent la valeur اللي كاينه في l'effet fois le taux réel fois n كلشي مقسوم على 36000. دابا كيفاش غنحسب هاد لو طو غيال 36000 الا بغيت ندوزها لوطخ بارتي القسمه غتولي في يعني اجو تي تي سي في 36000 في فوا ان الا بغيت ندوزهم للجهه الاخرى غتولي قسمه الوغ لو طو غيال كيساوي اجو تي تي سي فوا 36000 كلشي مقسوم على لا فالور ديال ليفي fois n la durée de l'escompte زائد les jours de banque. ندوزو une petite application باش نفهمو كتر. Le 10 juillet, on porte à l'escompte un effet de valeur nominale 7000 dirhams à échéance du 18 août en année commerciale. يعني نهار 10 في شهر 7 ديت لا بنك واحد ليفي باش تشريه من عندي. القيمة اللي فيه 7000 درهم ولا date اللي فيه هي 18 août. Les conditions d'escompte. Le taux d'escompte هو 12%. Commission d'endo هي 0.6%. Commission d'avis اللي هي commission fixe هي 10 دراهم زائد 3 jours de banque. غادي نبداو بليسكومت. قلنا نهار 10 جويي شحال باقي باش يسالي الشهر هي 31 ناقص 10 غتعطيني 21 يوم. اوت قلنا نهار 18 اوت يعني 18 يوم من اوت ولي جوغ دو بونك هما 3 ايام 21 زائد 18 هي 39 زائد 3 هي 42. on va appliquer la formule l'escompte كيساوي la valeur اللي في لافي fois le taux d'escompte fois n مقسوم على 36000 هي 7000 في 12 42 كلشي مقسوم على 36000. إلا حسبناها بلا كالكولاتريس هي 98 درهم. ردوا البال لواحد القضيه في لا كالكولاتريس كنحلوا القوس كنديروا 7000 في 12 في 42 كنسدوا القوس وكنديروا قسمه 36000 هكا باش ما يخرجش لينا الحساب غلط. دابا غندوزو للكوميسيون دوندو. لا فالور هي 7000 لو طو ديال الكوميسيون دوندو هو 0.6% و ان كيف كنا حسبنا هي 42 يوم. الوغ هي 7000 في 0.6 في 42 مقسومه على 36000 كنحسبوها بنفس الطريقه ديال لاسكور عطاتنا 4.9 درهم. الوغ لاجيو اور تاكس قلنا هو لاسكونت زائد توت لي كوميسيون. لاسكونت لقينا هو 98 درهم. كوميسيون دوندو هي 4.9 زائد 10 دراهم ديال الكوميسيون دافي غتعطيني 112.9 دراهم. بالنسبه لا تي في قلنا كناخدو لاجيو اور تاكس كنضربوها في لو طو دو تي في اللي هو 10% هي 112.9 في 10% غتعطيني 11.9 درهم. الوغ لاجيو تي تي سي هو لاجيو اور تاكس اللي هو 112.9 زائد تي في اللي هي 11.9 غتعطيني 124.19 درهم. اجيو دابا نحسبوا لا فالور نيت صافي دير شحال ديال الفلوس غناخد. لا فالور نيت هي لا فالور نومينال لا فالور اللي كاينه في لي في ناقص لاجيو تي تي سي. لا فالور اللي في لي في هي 7000 درهم اجيو تي تي سي هي 124.19 غتعطيني 6875.81 درهم. اجيو دابا نحسبوا لو طو غيال. قلنا اجيو تي تي سي هو لا فالور فوا لو طو غيال فوا ان كلشي مقسوم على 36000. الوغ لو طو غيال هو لاجيو تي تي سي في 36000 كلشي مقسوم على لا فالور اللي في لي في فوا ان.
Alors, هي 124,19 c'est l'ajout TTC qu'on vient de calculer fois 36 000 كلشي مقسوم على 7000 اللي هي لا فالور اللي كاينه في لافي فوا 42 غنلقاو هي 15.207%. الا مشينا عاودنا الحساب حسبناها هنا غادي نلقاو تقريبا نفس القيمه، يعني الا درنا 7000 في 15.207 في 42 كلشي مقسوم على 36000 غادي نلقاو تقريبا نفس لاجو اللي هو 124.19. J'espère que vous avez très bien compris. إلا كان عندكم شي سؤال n'hésitez pas et n'oublions pas, soyons optimistes.